اللي فات مش بيحدد انت مين ولا بيحدد انت هتكون ايه. كتير مننا بيبقى عنده ماضي او احداث حصلت له زمان، بيتمنى ان هو يحصل له فقدان ذاكرة وما يفتكرهاش مرة تانية، ويتمنى ان الماضي ده ما كانش حصل، ولو يرجع بيه الزمن كان هنغير حاجات. بس في الحقيقة ان ربنا كاتب لنا كل حاجة تمشي زي ما كانت من غير اي تغيير فيها. ودايما بتحس ان الماضي ده هيفضل يلحقك، وان انت الماضي وان انت مش هتقدر تغير اي حاجة، فتستسلم وتفضل فاكر ان انت الشخص بتاع زمان ومش هتقدر تغير اي حاجة دلوقتي. اللي انا جاية اقولهولك ان انت تقدر تغير الماضي بتاعك، وده فعلا حقيقة. انت لو مش عايز تغيره خلاص، خليك متمسك بالمواقف والذكريات والاماكن اللي تفكرك بيه. بس لو انت بجد عايز ان انت ما تفتكروش وعايز تبقى شخص جديد، شخص مختلف عن زمان، فمحتاج تسمع مني الكلام اللي انا هقولهولك ده وتبدأ تعمل الحاجات اللي انا هقولك عليها. بس قبل ما اقولك الحاجات اللي انت محتاج تعملها، افتكر ان انت لو فضلت ترجع لنفس الحاجات اللي بتفكرك بزمان والماضي بتاعك، زي الذكريات والاماكن والاشخاص، حتى طريقة تفكيرك مش عايز تغيرها، يبقى تأكد ان انت هتفضل متمسك بالماضي اكتر ومفيش اي حاجة هتتغير. اول حاجة محتاج تعملها وهي ان انت تصدق فعلا من جواك ان انت تقدر تغير نفسك وتقدر تغير الشخص اللي كان موجود زمان. يعني ما تقعدش تقول انا عايز انسى الماضي، عايز اتغير، بس انت من جواك مش بتعمل اي تصرف. بالعكس، انت واقف مكانك ومكسل ان انت تغير الحاجات اللي كانت موجودة فيك زمان، او تغير حتى طريقة تفكيرك وشخصيتك. فخليك واثق ومتأكد ان انت لو مش من جواك عايز تغير حاجة زي كده، يبقى انسى الكلام اللي انا هقوله لك ده كله وما تعملش اي حاجة، بس هتفضل واقف في نفس المكان اللي انت فيه دلوقتي. تاني حاجة محتاج تعملها وهي ان انت لازم تبعد عن الاماكن والناس اللي بتفكرك بحياتك القديمة. وما تقولش لا عادي انا هعرف اتأقلم، او مش شرط، او ملهاش علاقة. بالعكس، احنا لما بنروح الاماكن او بنتعامل مع نفس الناس اللي بتفكرنا بحياتنا القديمة، بنفتكر غصب عننا الذكريات وشخصياتنا، ونبدأ نتمسك تاني بالماضي، ونبدأ واحدة واحدة نصدق ان احنا فعلا نفس الشخص بتاع زمان، وان مفيش امل خالص ان احنا نتغير، بالرغم ان ده عكس خالص كل اللي احنا عايزين نوصل له. فابعد عن الاشخاص اللي بتفكرك بيك زمان، او بتفكرك بالوجع او الالم اللي انت مريت بيه، وابعد عن الاماكن والمواقف اللي ممكن ترجع لك ريحة ايام زمان اللي انت مش عايز تفتكرها. لان اوقات كتير جدا احنا لو رحنا نفس الاماكن اللي كنا بنروحها قبل كده، انت غصب عنك بتبدأ تفتكر الاحداث واليوم واللقطة اللي حصلت في الموقف الفلاني، فتفضل متمسك اكتر واكتر. بالتالي كده حياتك القديمة لازالت جزء من حياتك اللي موجودة دلوقتي. تالت حاجة محتاج تعملها وهي ان انت تبطل شكوى. يعني تبطل تشتكي وتقول ان قد ايه حياتك بتاعت زمان انت اتألمت فيها واتوجعت فيها. انا طبعا عارفة وواثقة ان انت اكتر واحد هيبقى حاسس بكم الألم والوجع اللي انت مريت بيه. بس بطل شكوى، لان انت دايما الشكوى دي هتبقى جزء من حياتك القديمة، هتبقى زي مبرر يخليك تتمسك بالألم بتاع زمان. انا عارفة ان انت محتاج حد تفضفض له، وفضفض، بس لو لقيت ان الفضفضة طلعت لوقت اكبر بكتير من اللي تستاهله، او ان انت بقيت متمسك قوي ان انت تقعد تتكلم عن الحاجات اللي مريت بيها زمان، اعرف ان انت مش بتتعافى، وان انت واقف في نفس المكان اللي انت فيه ومفيش اي تغيير هيحصل. وبطل تدور على مين كان سبب في الألم اللي حصل لك في حياتك ده. بطل تدور على مين كان وصلك للمرحلة ان انت تبقى مش طايق حياتك القديمة وعايز ان انت تبعد عنها. بلاش تدور عن السبب، دور على ان انت خلاص دي حاجة حصلت، انا عايز اموف اون منها، عايز ابدأ شخص جديد، عايز اتحول لفيرجن جديدة مني، مش عايز القديمة تبقى جزء خالص من حياتي اللي موجودة دلوقتي. وخد بالك، الشكوى بتوصل لمرحلة لأوقات كتير ان هي بتبقى زي شماعة احنا بنعلق عليها ان احنا مش بنتحرك دلوقتي، ان احنا مش عارفين نغير الماضي. بنبقى بنريح نفسنا كده، او زي ما نكون بنبنج نفسنا ونقنعها ان مش مشكلة ان انتي واقفة في المكان اللي انتي فيه دلوقتي، المهم ان انتي اتظلمتي واتقهرتي وحياتك صعبة. فبلاش تعمل في نفسك كده، لان في الاول وفي الاخر الضرر هيقع عليك انت.
رابع حاجة وهي آخر وأهم حاجة، إن أنت محتاج تقعد مع نفسك تحط مراية كده قدام نفسك وتقول أنا غلطت في إيه زمان، أو إيه المبررات اللي كانت عندي وصلتني إن أنا أعمل التصرفات اللي أنا كنت بعملها زمان. دي من أصعب المراحل اللي أنت هتمر بيها، لأن إحنا بطبيعتنا كبشر مش بنبقى عايزين نشوف الحاجات الوحشة اللي فينا، مش بنبقى عايزين نواجه نفسنا ونقول إن إحنا كنا سبب في يوم من الأيام للي إحنا وصلنا له دلوقتي. انا عارفة ان دي حاجة صعبة، بس انت مش هتقدر تتعافى الا لو واجهت نفسك وعرفت ايه الغلطات اللي عملتها قبل كده. طب كان ايه احتياجاتك اصلا زمان، وايه احتياجاتك دلوقتي، ايه اللي انت تقدر تغيره دلوقتي، وايه اللي انت عايز تحطه زيادة في شخصيتك علشان يمنعك من ان انت تكون نفس الفيرجن القديمة بتاعت زمان. انت محتاج تعمل الخطوة دي جدا، لان انت لو ما عملتهاش انت عمرك ما هتوصل الغلط او المشكلة كانت فين من الاول. دايما هتحس ان انت تايه ومش فاهم طب ابدا منين او اعمل ايه علشان انسى حياتي القديمه، او مش انساها بس بمعنى اصح ابدا حياه جديده مختلفه عن حياتي بتاعت زمان. فانت لازم تعرف مشكلتك كانت فين بالظبط، كانت ايه احتياجاتك، وايه النواقص اللي جواك، وايه الحاجات اللي انت فعلا محتاج تقعد مع نفسك وتعالجها، وايه الحاجات اللي انت لو عاد بيك الزمن مرة تانية مش هتعملها، علشان في اللي جاي ما تعملهاش وتاخد احتياطاتك وتبدأ فعلا بني آدم بشخصية مختلفة تماما عن اللي كانت موجودة قبل كده. كلمتي الأخيرة كالعادة وهي إن أنت خليك واثق ومتأكد إن الماضي بتاعك عمره ما هيحدد أنت إيه دلوقتي أو هيحدد مستقبلك، ده استحالة. مادام أنت من جواك ناوي إن أنت تغيره، يبقى صدقني هتقدر تعمل حاجة زي كده، وهيكون مجرد ذكرى أنت بس بتفتكرها عدت عادي خالص، ومرحلة بتخليك تأهلك للمراحل الكويسة اللي جاية ليك. فبلاش ان انت تقتنع او تخلي ناس حواليك يقنعوك، او انت تبقى شايف ان مهما حصل انت مش هتعرف تغير اللي فات. هو خلاص حصل، بس تقدر تغير الشخص اللي موجود دلوقتي والشخص اللي هيكون بعدين. وبلاش تخجل من نفسك اللي كانت موجودة قبل كده، لان كلنا بنغلط وكلنا بيعدي علينا اوقات مش بنبقى عارفين ازاي وصلنا للمرحلة دي. بس الاهم ان انت تبقى واعي ان انت غلطت، وتبقى واعي ان انت محتاج تقوم بشخص جديد، بنفسية جديدة، بطباع جديدة، علشان تتخطى اللي انت مريت بيه قبل كده. اشوفكم يوم تاني ان شاء الله.